يا صباح الفل. كلنا بلا استثناء بنتعرض لمواقف محرجة من أشخاص مختلفة، ووقتها ما بنعرفش نرد. بس لما يبقى الموقف المحرج ده مع شخص انتي معجبة بيه وخارجين مع بعض أول مرة، أو حتى شخص جه البيت عشان يتعرف عليكي جواز تقليدي، فلازم نعرف ازاي نرد عليهم من غير ما نغلط. يعني ببساطة شخص أحرجك انتي لازم تردي عليه من غير ما يقولوا دي طردتنا من بيتها وكلمتنا بأسلوب مش كويس، أو يقولوا ما بتعرفش ترد وغلبانة وعلى نيتها. ممكن جدا الشخص اللي انتي تكوني معجبة بيه أو الشخص اللي بيتقدم عشان يتجوز جواز تقليدي يكون بيستفزك بالأسئلة عشان يشوف رد فعلك وطريقة كلامك. فعشان ما تقعيش في الفخ ده، الفيديو ده ليكي. أول وأهم نصيحة في الحياة: خليكي هادية، تحلي بالهدوء. دايما خلي عندك ثبات انفعالي مهما كان قال أو مهما كان بيستفزك. أوقات بيستفزك وبيستنى منك رد فعل. عدي في سرك قبل ما تنفعلي لغاية 10 9 8 7 6 بالترتيب من الكبير للصغير. وقتها هتقدري تتحكمي في غضبك شوية. يعني زي ما قلتلك، الشخص اللي بيستفزك في السؤال في أول مرة بيقابلك فيها بيبقى عامل لك فخ، وفي الفخ ده بدل ما تبقي انتي الفريسة خليكي الصياد. تاني نقطة: لو سألك سؤال مستفز كملي باقي السؤال. يعني لو سألك هو انتي بتقبضي كام في أول مقابلة، أعتقد ده سؤال ما يتسألش، بس أنا بديكي ليفل الوحش. لو سألك انتي بتقبضي كام، خلي إجابتك بقبض كام. لما يجي يسألك أيوة بتقبضي كام، قولي له مش فاهمة معنى السؤال، يعني أنت قصدك إيه؟ هيقولك قصدي مرتبك. قولي له يعني إيه مرتبي؟ مش فاهمة، وضح لي أكتر، بين لي أكتر معنى سؤالك، مع إن السؤال واضح جدا. يعني أنت بتقبضي كام فإجابته رقم. لا، خليكي لفي حوالين السؤال لغاية ما تشوفي هو إيه هدفه من ده، واسألي هدفك إيه بالسؤال ده. ما تديلوش الإجابة وفي نفس الوقت ما تتعصبيش. لو سألك مثلا هو انت كنتي بتحبي حد قبلي، او كان في حد في حياتك؟ حد في حياتي؟ يعني ايه حد في حياتي؟ مش فاهمة معنى السؤال. ايه هدفك من السؤال؟ قصدك ايه؟ واوعي تجاوبي على السؤال، لان هو مش من حقه ابدا ان هو يسألك على حاجة انت مش عايزة انك تقوليها. ثالث حاجة: مهما كان السؤال رخم، ابعدي دايما عن العدوانية. ما تبقيش عدوانية، ما تبتديش انت بالهجوم ابدا. خليكي دايما هادية. حتى لو هو الشخص مستفز وأعصابه باردة وبيتعمد إن هو يثير أعصابك، ما تعمليش كده. عدي من 10 ل1 بالترتيب التنازلي، هيساعدك جدا. رقم 4: افتكري دايما إن أنتي شخص محترم من عيلة محترمة. ما ينفعش إن هو بعد ما يخرج من البيت عندك أو بعد ما يمشي من المقابلة معاكي يطلع يقول دي مش محترمة. خليكي دايما فاكرة إن أنتي الكلمة اللي هتقوليها من بقك أنتي مسؤولة عنها. كلم عليكي، هيتكلم عن أهلك، هيتكلم عن بيتك، هيتكلم عن تربيتك. ما اعتقدش أبدا إن أنتي هتبقي حابة إن حد يغلط فيكي أو في أهلك. افتكري دايما إن الكلمة اللي هتقوليها انتي مسؤولة عنها. دي حاجة هتساعدك انك تتحكمي اكتر في اعصابك. خامس حاجة: ما تيأسيش واستمري في كلامك المنطقي، واستمري انتي في الاسئلة. لو هو سألك انتي كنتي مرتبطة بحد وانتي كنتي مرتبطة ومش عايزة ان انتي تقولي له لان هو مش من حقه ان هو يعرف، فاستمري دايما انك تجادلي بطريقة منطقية. زي انتي مرتبطة؟ ايوه مرتبطه. يعني ايه مرتبطه؟ قصدك امتى؟ قصدك انهي مرحله؟ مش فاهمه. هو انا لو سالتك نفس السؤال هتبقى ايه اجابتك؟ قولي له انا حاسه ان الوقت مش مناسب اننا نتكلم في حاجه زي دي دلوقتي، لان احنا لسه بنتعرف على بعض. لو قالك لا دي حاجه هتتحدد فيها المقابله التانية، قولي له لما نتكلم دلوقتي في حاجات زي دي المقابله التانية والتالتة هتبقى ايه. ولو قالك لا دي حاجه هيتحدد فيها المقابله التانية ولو ما جاوبتيش مش هيبقى في مقابله تانية، معنى كده ان هو بيهددك، بيضغط عليكي، بيقولك ان انا همشي ومش هاجي تاني. انتي من جواكي بتقولي مع الف سلامة، بس انتي ما تقدريش تقولي كده بلسانك عشان معناها انك هتطرديه. فدايما هتبقي هادية، تعدي من 10 ل1. تفتكري دايما ان انتي بنت اصول وبنت متربية، وهتقولي له قصدك ان انت مش عايز تيجي تاني. عموما الاختيار ليك. آخر نقطة في الأسئلة المحرجة اللي بنتعرض ليها كلنا: مرني نفسك. دي السر الوحيد اللي أنا بقوله لك بجد من قلبي. قدام المراية اقعدي، كرسي، معلش مش هتتلبسي ما تقلقيش. اتحكمي في نفسك، اتحكمي في أعصابك. عدي من 10 ل1
وابتدي ردي على المراية، ردي على نفسك قدام المراية، مرني نفسك على ان انت تتكلمي وتردي على الأسئلة المحرجة قدام المراية، وطبقي ده في حياتك كلها. خطوبة، جواز، ابنك سألك سؤال محرج في الشغل، في الانترفيو، ايا كان الحاجة دي ايه، مرني نفسك قبلها بتمرين مع ان انت تسألي وتردي على نفسك، تسألي وتردي على نفسك كذا مرة، هيولد عندك الشجاعة لما تتعرضي للموقف ده في الحقيقة. لو انت اتحكمتي في أعصابك، انت مش بس كسبتي الشخص اللي انت عايزه تتكلميه، او كسبتي حتى ان هم يقولوا عليكي ان انت واحده متربيه او واحده مؤدبه، لا، انت هتبقي فخوره جدا بنفسك انك قدرتي تردي، انك قدرتي تتعاملي، انك ما بقيتيش بتتكسفي، انك قويه وشجاعه. اغلب البنات عندي بتخش تسالني، سالني كذا، ارد عليه اقول له ايه؟ الموضوع بسيط، اهدي، فكري، ردي رد تبقي مسؤولة عن إجابته. وبس كده، أنا كده خلصت الفيديو ده. لو عجبك ما تنسيش تعملي لي لايك عشان أعرف إن هو عجبك. ولو عندك واحدة صاحبتك ما بتعرفش تجاوب أبدا على أي أسئلة محرجة، بتتوتر وبتعرق وخدودها بتحمر، لازم تشاركيها الفيديو ده. وبس كده، شكرا جدا لوقتكم.